هل يستطيع ملحد في العالم أن يقدم نظرية تفسيرية مكتملة الأركان يفسر من خلالها ظاهرة نبوة النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم؟ أقسم بالله لو فعلها ملحد هقفل القناة، أقسم بالله هقفلها وارمي المفاتيح في البحر، وهسجل هذا الحدث لايف. لو ملحد قدم هذه النظرية هقفل هذه القناة خلاص. وخذ مني هذه الهدية، قدم نظرية ولو متناقضة لا إشكال عندي، خلي الفقير ياكل. يعني قدم نظرية ولو حتى متناقضة تحلل من خلالها ظاهرة نبوة النبي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. المهم تكون نظرية مكتملة. وعشان أفهمك هذا الإشكال، لأن هو أهم إشكال في هذه الحلقة، محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم هو شخص يقول عن نفسه أنه نبي وأتى بدين اسمه الإسلام، وهذا الإسلام هو الدين التوحيدي الأوحد على وجه الأرض، ليس على التوحيد الذي دعا له الأنبياء جميعا، توحيد الفطرة، إلا هذا الدين الإسلام. بقية الديانات أصبح لها من الشرك نصيب قل أو كثر، لم يبقى على التوحيد وكمال العبودية لله إلا هذا الدين. تمام؟ وهذا الشخص أتى بكتاب اسمه القرآن، كتاب فيه علوم ومعارف وقوانين وتشريع وتزكية نفس وقصص وأخبار أولين وأمثال ومواعظ وأوامر ونواهي، كل هذا بنظم بلاغي أدبي لم يعهده العرب، وتحداهم أن يأتوا بمثله وعجزوا. حاجة عجيبة في الجمال البلاغي. وهذا الشخص أيضا مكن له ومكن لدعوته، انتصر وخضعت لدعوته امبراطوريات لم يكن العرب يحلموا إنهم يشوفوها، مش يملكوها. الصحابة فتحوا بلاد الفرس والشام والعراق وممالك الروم البيزنطيين. ايه ده؟ مش كده وبس، ده لم يمت هذا النبي صلى الله عليه وسلم إلا وقد أتم الشريعة، مات بعد أيام من نزول قوله تعالى: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. الدين تم وكمل، وبعدها مباشرة مات النبي محمد صلى الله عليه وسلم، خلاص أدى ما عليه. طب خد دي، هذا النبي محمد بن عبد الله بشر بقدومه قبل أن يأتي بآلاف السنين. شوف بس سفر دانيال 7 بيتكلم عن إن في 4 ممالك هتحكم الأرض: بابل ثم فارس ثم اليونان ثم الرومان، وفي زمن المملكة الرابعة هتظهر أمة قديسي العلي وهتهزم هذه الأمة ال4 ممالك، فتوح الصحابة، وسوف تعيد هذه الأمة التوحيد للقدس. ده كلام دانيال 7. طبعا أنا شرحت هذه البشارة بالتفصيل في حلقة مستقلة والرابط في الوصف. ودانيال أخبر أن زمن ظهور هذه الأمة هيكون بعد قسطنطين العظيم الذي تنبأ أيضا بظهوره، هيكون بعديه ب350 سنة. قسطنطين ظهر تقريبا سنة 300 ميلادية، لو أضفنا لهذا الرقم 350 فنحن الآن في سنة 650 ميلادية تقريبا، وهو الزمن الذي دخلت فيه القوات المسلمة الموحدة لأرض القدس في زمن خلافة عمر بن الخطاب رضي الله عنه. لأول مرة من ساعة دانيال تحكم القدس أمة موحدة. يقول قسيس إرميا السابق عبد الأحد داود عن هذه البشارة: لعلها أروع وأوضح نبوءة عن البعثة النبوية لأعظم البشر وخاتم الرسل صلى الله عليه وسلم. وأسلم عبد الأحد داود رحمه الله. ده النبي دانيال بشر أن هذه الأمة هتملك أرض قسطنطين نفسها القسطنطينية. عاوز تاني؟ عشرات البشارات زي كده، شرحت بعضها بالتفصيل في كتاب بصائر. يا راجل ده في نص عندهم إن نبي آخر الزمان هيبعث بعد موت موسى عليه السلام ب1750 سنة، وده بالظبط زمن بعثة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. وعشان كده اليهود كانوا بيقولوا في زمن النبي محمد صلى الله عليه وسلم: قد أظلك زمان نبي. أيضا هذا النبي محمد بن عبد الله أيد بمعجزات لا حصر لها، في أكثر من 1000 معجزة صحيحة ثابتة جرت على يد النبي محمد صلى الله عليه وسلم،
والعهد بهذه المعجزات قريب. ومن نقل هذه المعجزات أصدق الناس الصحابة، كانوا لا يقبلون الكذب في أقل شيء، وبعض معجزاته شهدها آلاف الصحابة، فكيف أجمعوا على الكذب في كل هذا؟ وأنا ذكرت العشرات من هذه المعجزات في كتاب بصائر. وبعدين لو أنت قرأت القرآن الذي أتى هذا النبي به وقرأت سنته، لن تجد نصا واحدا يخالف قضية علمية صحيحة. يا راجل ده لو كتاب من 50 سنة هتجد فيه طوام علمية، فكيف كتاب فيه 600 آية تتناول قضايا علمية ما فيهوش ولا غلطة؟ ازاي؟ وبعدين هذا النبي اشتهر بالصدق، ودي حاجة والله ما هي سهلة. الشخص اللي بيقول عن نفسه أنه نبي، هذا الشخص إما أن يكون أصدق إنسان في الدنيا نبي، وإما أن يكون أكذب إنسان، لأنه بيفتري كذبا في قضية هيكذب فيها كل ثانية. أوحي إلي، جاءني أمر إلهي بكذا، كل ثانية. ولا يختلط أصدق إنسان بأكذب إنسان إلا على أجهل إنسان. فما أسهل إنك تميز بين أصدق إنسان وأكذب إنسان. فدلوقتي الإشكال الذي أريد أن أوصله لك، أنت أيها الملحد إذا أردت أن تكذب النبي محمد صلى الله عليه وسلم، فعليك أن تقدم لنا نظرية تفسيرية مكتملة الأركان تحلل من خلالها كل هذه الأدلة على النبوة. لو لم يكن نبيا فكيف حصل كل هذا؟ خليني أديك مثال على نظرية إلحادية. ممكن نظرية تقول لك أن محمد بن عبد الله هذا شخص كاذب مدعي نبوة، بس هذه نظرية غير مكتملة، لم تفسر البشارات، المعجزات، التأييد الإلهي، علوم القرآن. أيوة، يعني لو شخص كاذب كيف يبشر بنبوته قبل أن يولد بآلاف السنين؟ إزاي؟ شخص كاذب كيف تجري على يديه معجزات؟ ومن تسليم الصحابة له أنهم يفدوه بأرواحهم. وبعدين الشخص الكذاب اللي بيكذب كل شوية، يكذب في كل موقف في كل لحظة، ده اسمه pathological liar. الشخص اللي زي كده بيكون ليه سمات في الطب النفسي، بيكون شخص جبان، غادر، مخادع، انتهازي. والنبي محمد صلى الله عليه وسلم على العكس من كل هذا، ده كانوا إذا اشتدت الحرب احتموا به. أنا النبي لا كذب. فنظرية أنه كاذب نظرية غير مكتملة، ما تنفعش. طب ما يمكن ساحر، نفس القصة، نظرية غير مكتملة، لا تفسر بشارات ولا عصمة القرآن ولا دعوة التوحيد. والمشركون افترضوا هذه التهمة السحر لأنهم معرفوش من أين يأتي بهذه المعارف. حاولوا تتبع مصدر المعلومات التي يأتي بها فلم يجدوا، فاتهموه بالسحر. فهذه التهمة دليل على عجزهم عن معرفة مصدر معلوماته. بص، أنا مش هفكر لك، لن آخذ دور محامي الشيطان كثيرا، فكر لنفسك، أعطني نظرية مكتملة ولو متناقضة. لو لم يكن نبيا فكيف حصل كل هذا؟ أيد وأتى بتشريع وآيات ومعجزات وقرآن وتوحيد وبشر به قبل أن يأتي. فهذا إشكال أزعم إن ليس هناك ملحد يعرف يحله.